هي باش خدمت انا في الوطني جبت في الفلسفه 19. بسبب الفيديو الاخر اللي حطيت اللي شاركت معكم التجربه ديالي مع الباك، بزاف منكم سولوني على الطريقه كيفاش يدير يحفظ الاجتماعيات، كيفاش يحفظ العربيه، كيفاش انه يبريباري الفلسفه. كاين اللي سولني واش بصحني قدرت انني نبريباري في شهر. داكشي علاش قررت انني ندير هذا الفيديو هذا باش يكون مرجع لكم، غنجمع لكم فيه بزاف تاع النصائح كيفاش انك دير تبريباري بطريقه فعاله، كيفاش انك دير تقدر تشد وتحفظ بزاف تاع المعلومات بواحد الوقت وجيز وبواحد الطريقه اللي ما تخليكش انك تنساهم مره اخرى. داكشي باش خليكم معايا، وما تنساوش الاشتراك باش يوصلكم اي جديد. غادي نعطيكم بزاف تاع النصائح. داكشي علاش حاول بما امكن انك هاد النصائح تطبقهم. هاد النصائح طبقتهم انا، نفعوني يعني طيله الدراسه ديالي، وباقا لدابا يعني كنقرا وباقا لدابا كنطبقهم وتينفعوني، وموخوذين من تجربه شخصيه وموخوذين حتى من دراسات اللي ثبتوا الفعاليه ديالهم. اول نصيحه هي انه الدرس قبل ما تحفظه خصك ضروري تفهمه. استعن بيوتيوب دابا فيه كل شيء، يعني طابي غير السميه تاع الدرس كيف ما كان في اي ماده غتلقى بزاف تاع الفيديوهات كيشرحوه. حاول انك تسمع الفيديو المره الاولى الثانيه الثالثه، حاول انك تسمعه بزاف المرات حتى تستوعب الدرس مزيان. عاد سير حفظه، ما تحاولش تحفظ شي حاجه انت ما فاهمهاش هكذاك، راه واخا تحس براسك انك حفظتيها كون متاكد انه راه غتنساها، ما كاينش يعني فيها شك نهائيا. كيف ما كانت الماده اللي كتبريباريها وكتوجدها، حاول انك تقاد فيها تمارين وتقاد فيها امتحانات سابقه. يعني هاد الطريقه هذه فعاله وواعره بزاف. علاش كتخليك كتعرف الاخطاء ديالك، كتخليك انك نهار الامتحان كينقص لك ستريس، حيتاش كتكون عارف كيفاش تتعامل مع المقال، اولا عارف كيفاش تتعامل مع داك التمارين اللي من داك النوع. يعني هاد القضيه هذه ننصحك انك ديرها حيتاش راه زوينه بزاف. اي ماده كيف ما كانت الفلسفه، الاجتماعيات، كل شيء كيف قلت في الفيديو السابق، يعني استعن ب20 على 20 اولا المقررات اللي بحاله. حاول انك تشد دوك التمارين ودوك الامتحانات السابقه، الوطنيات السابقه اولا، وخدمهم. يعني حاول انك تكونسونطرا وحدد الوقت وخدم التمرين كوم يلفو. هاد الطريقه هذه كتعطيك واحد يعني كتخليك كتعرف كيفاش تتعامل مع الوقت، كتعرف تخليك كيفاش انك الاخطاء اللي كتعلمهم اللي كديرهم في داك الوقت كيخلوك انك كتستافد وما كتعاودهمش مره اخرى. هاد النصيحه الثانيه مهمه بزاف، وحاول انك تطبقها كيف قلت في جميع المواد. النصيحه الثالثه هي انه الماده حفظها وعاود راجعها مره اخرى. ما تقولش غادي نعطي لهاد الماده شهر وغادي نطرقها ونضبطها وصافي وغنحيد وندوز لماده اخرى. كون متاكد ملي غدير هكا في الاخر ملي غتبغي ترجع طلع على ديك الماده غتلقى راسك نسيتيها. داكشي علاش الماده حاول انك تعطيها واحد الوقت قليل، راجعها مزيان، ضبطها، فهمها، دوز لماده اخرى، ولكن خليك كتطل وكتفكر مره هذيك الماده الاولانيه، حيتاش دماغنا راه كيتعلم بالتكرار وكيحفظ بالتكرار. الا مشيتي حفظتي واحد الحاجه مزيان وخليتيها مره واحده طليتي عليها وصافي وبعدتي منها ما بقيتيش رجعتي ليها، كون متاكد انك راه غتنساها. دماغنا كيفهم بالفهم، تيعقل. الذاكره ديالنا كتخدم بالفهم العميق وبالتكرار. حاول حاجه تفهمها مزيان، ولكن ما تعتمدش على الفهم بوحدها والحفاظه بوحدها. خصك تبقى تفكر ذاكرتك بداك الشيء اللي حفظتي باش المره اخرى اللي تبغيه تلقاه. هذا هو السبب علاش كيخلينا راسنا كنساو الحاجه منين كنبغيوها، اولا كنقولوا راه حفظت ونسيت، حيت دماغك ما كتحاولش تفكر. هذه النصيحه هذه كتجيبنا للنصيحه الرابعه. دائما قبل ما تنعس طلع على داكشي اللي ديجا حافظ. كنتي حافظ مثلا الاجتماعيات، كنتي حفظتيها ودابا خدام في الفلسفه مثلا، في الليل ملي قبل ما تنعس طلع على الاجتماعيات ديك الماده اللي حفظتي قبل. يعني حاول انك واخا تقراها ما تحفظهاش، يعني غير قرا داكشي اللي ديجا ملخص اولا اللي مقاد، قراه ونعس. دماغنا بالليل راه كيكونوا لي نورون، دوك الخلايا العصبيه كيديروا اعاده تجديد ديال راسهم في الليل. داكشي علاش اي حاجه يعني شي مشكل الا كان عندك اولا بحال هكا الحفاظه اولا الا طليتي عليه بالليل، راه كون متاكد انه دماغك راه كيشدو كيخدم عليه منين كتنعس. هذه يعني النصيحه الرابعه. النصيحه الخامسه ديالنا وهي انه حاول انك تقاد بلانينغ. هذه شي حاجه اللي اساسيه، اللي انا ديجا كنخدم بها يعني ديما، لا في لي كونكور خدمت بها، ولا حتى يعني في الامتحانات كيف ديال الكلاس، لا كلشي، وكتنفعني بزاف. ديما حدد شحال تاع الوقت بقى لك. انا دابا ما عرفتش امتى غتقدروا دوزوا مثلا الناس تاع الوطني، ما عرفتش امتى غتقدروا دوزوا، ولكن يعني حدد الوطني امتى التاريخ ديالو، وشوف شحال عندك تاع الوقت، وقسم الوقت ديالك بطريقه منظمه. غادي نعطي لهاد الماده القد والقد، وغنعطي لهاد الماده القد والقد، وغنعطي هاد الماده هكا، وغادي نخلي دائما السيمانه الاخرى اولا 15 يوم الاخرى نخليها للمراجعه ولخديم التمارين، ولانني ندير الفينيسيون لداك الشيء كامل اللي عندي. ما نحاولش انني نحفظ حتى للدقيقه 90 وانا غير كنحفظ، لا، دائما واحد على الاقل السيمانه الاخرى نخليها لكل شيء، نضرب طلع على كل شيء المواد بصفه عامه. حاجه اخرى هي انه البلانينغ ماشي غير في هذه الناحيه فقط ديال لي ماتيغ انني ننظمهم على الوقت، ولكن حتى في نهارك. حاول ديما انك نهار كيفاش دير تبريباري.
مثلا يعني نجي نحطوا انه غادي نبريباري مثلا واحد ساعتين في الصباح، وكيف قلت قبيله مثلا يعني انه قبل ما ننعس ضروري نطلع على واحد الماتير نقراها في وسط النهار واحد ساعتين. يعني نحاول ان كل واحد والوقت ديالو. كيف ما هضرت معكم في الفيديو السابق مثلا انا ما كانش عندي الوقت نهائيا، ما كانش عندي هذا اللوكس ديال انه النهار كله هذا باش انني نبريباري يعني النهار كامل، ولكن حاولت بما امكن انني نقد وقتي على حساب الخدمه ديالي وعلى حساب نهاري. الخدمه عندي كتبدا من 8:30، انا كنفيق قبل يعني واحد ساعتين قبل اولا كنقدها. هذه كتجيبنا هذه الناحيه هذه. غنعطيكم نصيحه اخرى في هذه الناحيه، هي كيف قلت قبيله لي فيديو يوتيوب حاولوا انكم تيليشارجيوهم منين تحسوا براسكم ما عندكمش وقت. حاولوا انكم تسمعوا ليهم، مثلا انك دير شي حاجه يعني اللي يدويه مثلا. يعني مثلا بالنسبه كاينين بزاف الناس في الناحيه تاع باك حور مثلا غتكون مثلا مسؤوله على دار وهذا، منين تكون مثلا في الكوزينه كطيب او لا شي حاجه تكون تلقى جنبها فيديو في يوتيوب مثلا كتسمع ليه. حتى مثلا البنات او لا الرجال مثلا شاد الطريق صايق او لا شي حاجه، دائما نكون كنسمع داك الوقت نستغلو. ما نكونش غادي مثلا كندير واحد الحاجه وصافي مكونسونطري على حاجه وحده نقول وفي الاخر نقول راه ما عنديش الوقت. لا، لي فيديو يوتيوب كينفعوا في هذه الناحيه، تقدر تسمعهم في اي وقت كيف ما كان. يعني دير الفيديو جنبك وسمع للدرس. ديك قناه اللغه العربيه اللي قلت لكم في الفيديو السابق اشنو كنت كندير، تيليشارجيت البلاي ليست ديالها كامله بالرغم من انها طويله وشي بعض المرات كيكونوا الفيديوهات كيتكرروا، ولكن بقيت كنطلقهم حدايا ملي كنكون كندير شي حاجه اخرى اللي ما غنقدرش انني نخليها باش نجلس نبريباري اولا نجلس نفوكس ندير الفوكس على الحفاظه ديالي. داكشي علاش يعني هذه النصيحه هذه حاولوا انكم تطبقوها، يعني حيتاش غتنفعكم بزاف. دائما نطلق شي حاجه جنبي باش انني نستافد منها من داك الوقت اللي كان غادي غير يضيع لي. النصيحه الاخرى هي انه حاول تعرف راسك انت واش فيزوال او لا اوديتيف. يعني واش انت كتعلم بالسمع او لا كتعلم بالشوفان. يعني الطريقه ديال كل واحد وكيفاش كيتعلم. كاين الناس اللي كيتعلموا بالسمع بزاف، يعني كيركزوا على يفهموا اكثر وكيركزوا اكثر الا كانوا كيسمعوا. كاينين الناس اخرين اللي لا خصهم يشوفوا. حاول تعرف انت راسك اش من واحد فيهم، وحاول انك دير الفوكس ديالك تركز لو ماكسيموم بوسيبل على الحاجه اللي انت كتنتمي ليها. الا كنتي انت يعني فيزوال حاول انك تشيماتيزي الكور، حاول انك دير لي كولور، حاول انك يعني تركز على لو ماكسيموم بوسيبل على الناحيه الفيزوال ديالك، على ناحيه الشوف. حاول انك واحد الطريقه زوينه بزاف، ما عرفتش واش كاين اللي كيديرها فيكم، انا متاكده غيكون شي واحد كيديرها، هي الحفاظه بالكتابه. الطريقه ديال الناس هادو ناس اللي فيزوال خصهم كيحفظوا بهذه الطريقه. انا كنديرها وكتصدق معايا بطريقه زوينه بزاف. يعني من نكون كنحفظ عوض ما نحفظ ونبقى كنعاود كنكتب يعني داكشي اللي كنحفظ. وهاد الطريقه كتخليك حتى كتعاود، يعني ملي كتكون تحفظ هكذاك كتخليك كتعرف الاخطاء اللي كدير وكتخليك تعرف على اشنو تركز بالضبط. الناس الاوديتيف هاد الناحيه تاع يوتيوب كيف قلت غادي تنفعهم بزاف، ولكن بالرغم من هكذاك يعني واخا كنتي اوديتيف او لا كنتي فيزوال خصك بما امكن تركز عليهم بجوج. ما يمكنش تكونسونطري على حاجه وحده وتحيد الحاجه الاخرى، ولكن غير هي ملي كتعرف راسك انت اشنو راه كتقدر تتعلم باسرع وكتعلم بطريقه دو كاليتي. يعني حاجه اخرى هي انه ضروري تهلا في صحتك. باش تحفظ مزيان كيخصك تنعس مزيان، باش تحفظ مزيان كيخصك تاكل مزيان. ما تحاولش انه تقول ما عنديش الوقت وتسهر بالليل بزاف او لا تفيق بكري بزاف وتكون يلاه ناعس 4 سوايع مثلا ونايض باش تحفظ. كون متاكد انه راه دماغنا راه ما غاديش يعطيك الا ما عطيتيش، الا ما كانش مرتاح مزيان وما كانش واخد يعني واحد القدره كافيه ديال النوم، راه ما غاديش يكابطي مزيان. يعني غتدير واحد لي فوغ كبير بزاف باش تشد واحد الحاجه اللي بسيطه. يعني داكشي علاش تهلا في راسك. نعاسك ضروري، ماكله ضروريه باش تخدم، باش تعطي لدماغك الطاقه باش يقدر انه يعاونك باش حتى هو يحفظ ويركز في داكشي اللي بغيتي يركز فيه. هذا الشيء كيجيبنا النصيحه الاخرى ديال الناس ديال الدقيقه 90. الناس اللي مازال دابا ما حفظوش واخا عندهم الوقت، الناس اللي مازال ما بداوش ما طلعوا على حتى شي حاجه، الناس اللي كيتسناو الدقيقه 90 بالضبط او لا شهر او لا سيمانه باش يلاه يبداو يدابزوا ويجريوا ويقلبوا على اشنو. الناس ما غنقول لكم والو في هذا الفيديو، غنخلي لكم فيديو في صندوق الوصف هضرت فيه على تاجيل المماطله وعطيت نصائح في هذه الناحيه هذه كيفاش انك دير تتعامل معها. غنخلي لكم اللين ديالو، سيروا دخلوا شوفوه غادي ينفعكم بزاف في هذه الناحيه. حاجه اخرى اللي نبغي نقولها او نصيحه اخرى اللي نبغي نقولها هي انه كاين واحد الطريقه زوينه بزاف ديال 25 دقيقه 5 دقائق. يعني ملي تكون كتحفظ حاول بما امكن انك تعطي لراسك تكونسونطر على واحد الحاجه 25 دقيقه. التليفون هذه حتى هي نصيحه واحده اخرى اللي خارجه من هذه النصيحه، هي منين تكون كتحفظ بعد التليفونات عليك، منين تكون كتحفظ بعد اي حاجه كتلهيك، بعد اي حاجه كتشتت لك الانتباه ديالك. كون متاكد دابا الانتباه عندنا راه فيه جوج اشياء، فيه الانتباه الموزع والانتباه الانتقائي. ملي كتكون عندك واحد الانتباه موزع ما بين بزاف الاشياء، لا كاليتي ديال التركيز ديالك او لا كاليتي ديال انك اللي كتكابطي بها المعلومات كتنقص بزاف. على العكس الا كنتي داير واحد الانتباه انتقائي، يعني كتنتقي واحد الحاجه وحده كتكونسونطر عليها 100%، منين كدير بحال هكذا كتقدر انك تكابطي لو ماكسيموم بوسيبل
بوسيبل احسن من انك الا بقيتي مكونسونطري على بزاف الاشياء. حاول بما امكن انه تليفونك تبعدو عليك، ما تشوفوش حداك. حاول اي حاجه كانت يعني كتلهيك حيدها وتكونسونطري على حفظتك بوحدها لواحد الوقت. يعني كاينه الوقت اللي كيقولوا هو 25 دقيقه، هو القدره ديال التركيز اللي كتكون عندنا تركيز كثير بزاف. يعني ركز 25 دقيقه، ومن بعد 5 دقائق خذها لك دير فيها شي حاجه بغيتي ترتاح فيها. الا كان شي ساندويتش بغيت كادو، اولا بغيت تنوض تشرب، اولا بغيت تنوض دير شي حاجه، 5 دقائق فقط، ورجع عاوتاني كمل قرايتك. هذه الطريقه هذه كتنفع، كتخليك فريش، وكتخلي الذاكره ديالك كتنفع تاخذ لو ماكسيموم بوسيبل، وحتى كتخليك ما كتملش. بالنسبه للناس اللي سولوني على العربيه، الفلسفه، الاجتماعيات كيفاش انهم يخدموها، العربيه كيف قلت لكم في الفيديو السابق، قناه اللغه العربيه شديتها البلاي ليست ديالها كامله، فهمتها، سمعتها مزيان، صافي من ديك البلاي ليست كتعطيك الطريقه كتفهم كيفاش انك تخدم يعني ولي زيتاب اللي دير في المقال، يعني كتستوعب وكتولي فاهم وعندك فكره كيفاش انك تريديجي واحد المقال. هذا الشيء يعني، وزائد النصيحه الاولى اللي قلت ديال انك تخدم تمارين. يعني منين غادي تاخذ بحال هكا ديك الفكره وغتستوعب كي اشنو خصك دير، حاول تخدم مقالات وشوف التصحيح ديالهم، مثلا كيف قلت في 20 على 20. الناس تاع الفلسفه اللي كيسولوا على الفلسفه كيفاش نديروا نخدموها، الفلسفه ركز اول حاجه شوفها هي قرر شنو هما المجزوءات اللي باغي تخدم عليهم. يعني واش باغي تخدم على الوضع البشري وحاجه اخرى، يعني اختار واحد جوج او ثلاثه المجزوءات يعني اللي باغي انت تكونسونطر عليهم وتركز عليهم. حاول تفهم وتستوعب كل، يعني حاول تحدد بعدا اولا، حدد شكون هما الفلاسفه اللي عندك في ديك المجزوءه اللي كاينين في كل يعني محور وفي كل بلاصه. كتب المحور العنوان ديالو، كتب الفلاسفه اللي عندك، محور والفلاسفه اللي عندك، يعني بحال هكا كتكون عندك واحد النظام بعدا. من بعد استوعب كل فيلسوف كيفاش وجهه النظر ديالو. نبغي نقول لكم واحد الحاجه، انه الفيلسوف وجهه النظر ديالو راه كتكون هي راه ما كتبدلش. يعني مثلا الا جبت ديكارت مثلا وحطيته مثلا في الوضع البشري، وجبدته من الوضع البشري حطيته في السياسه مثلا، وجبدته من يعني راه ما غاديش يجي يبدل رايه او لا يبدل الفكره الاساسيه ولا الجوهر ديال هضرته، لا راه كتبقى عنده نفس الهضره، راه كتحول غير على حساب الموضوع شنو هو. يعني انت حاول انك تستوعب، ماشي تحفظ، ولكن تستوعب داك الفيلسوف كيفاش وجهه النظر ديالو، اشنو كيقول، اشنو بغى يوصل. منين كتاخذ سميتو كتفهم اشنو كيشوف هو ولا هو كيفاش كيشوف الحاجه، راه كتقدر انك واخا تنسى الحفاظه داكشي اللي حافظ، كتقدر انك تكتب باسلوبك يعني، وكتقدر تعرف اشنو تقدر يعني تقدر تاخذو وتكتبو في جميع المجزوءات او في جميع البلايص. تقدر تحط داك الفيلسوف حيتاش كتكون خديتي اللب ديال الفكره او ديال وجهه النظر ديالو. هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى يعني انه حاول تشد يعني تضبط المنهجيه باش تخدم. كيف قلت لكم في الفيديو اللي سابق، القناه ديال نوال القاني، هذيك الاستاذه زوينه بزاف، المنهجيه اللي كتنصح بها زوينه بزاف. هي باش خدمت انا في الوطني جبت في الفلسفه 19، يعني المنهجيه ديالها كانت مزيانه. يعني شدوا خدموا بديك المنهجيه، ضبطوا المنهجيه مزيان، ضبط حفظ اشنو خصك لي زيتاب كيفاش دير تخدمهم. الحاجه الاخرى هي انه النصيحه الاخرى هي الفلسفه ما كتحفظش، حال الفلسفه كتفهم. يعني اوكي كنحفظوها ولكن ما كنجيوش نكتبوها حرف بحرف، كنحفظها كنفهمها كنستوعبها مزيان، كتولي عندي شي حاجه كتحرك في دماغي. صافي منين كنقول لك ديكارت، جون لوك، فلان، هذا تتولي عندك ديك اللقطه ديال انك كي تنقول لك سميتو كتستوعب واش هو بيقول. هكا كنكتبوا المقال في الفلسفه كنكتبوه بالتعبير ديالنا، بالاسلوب ديالنا، بحنا كيفاش بان لنا الامر. هذا نصيحه جوهريه في الفلسفه كيفاش دير تخدم معاها. ما تحاولش تحفظ الحفاظه تاع الفلسفه، ما كتجيبش النقطه، تجيب لك كاع تجيب لك 12. فهمتي؟ يعني بغيتي تجيب نقطه مزيانه في الفلسفه، الحفاظه لا، حاول ماشي ما تحفظش، لا حفظ، غير زعما منين تبغي تكتب المقال ما تجيش تكتب لهم داكشي كما هو كما هو منزل. يعني جيبوا تلكيلات، تحط الحروف كلها كما يعني كيف ما داكشي، لا حاول تستخدم الاسلوب ديالك بما امكن، حيت الاسلوب ديالك كيخليك تبان باللي راك فاهم اشنو طاري. الماده الاخرى هي شنو قلنا؟ الفلسفه. الاجتماعيات هي الماده الثالثه ديالنا. الاجتماعيات كيفاش دير تحفظها؟ الاجتماعيات شد كل درس بوحدو، حاول انك تمشي تقلب كيف قلت في يوتيوب، حاول تستوعب الدرس مزيان، حاول تقرا. الحاجه الاخرى هي تقرا في كل ماده، هذه ماشي غير الاجتماعيات بوحدها، وتقرا اهداف، حاول تقرا اهداف الدرس، اشنو هو الهدف عندك من داك الدرس، اشنو المطلوب منك تعرف. ملي كنعرفوا شنو مطلوب منا نعرفوا، كتقدر انك تقاد خطط لذاك الدرس باهم الحوايج اللي خصك تعقل عليهم، وكتنيجليجي الحوايج اللي ما مهمينش. حاول انك منين تجي تسمع الفيديوهات ديال الدرس سمعهم مزيان مره جوج ثلاثه، كتستوعب اشنو كاين، كتستوعب القصه اون جينيرال. من بعد كنشد ورقه وكنقاد واحد الخططه في هذاك الدرس، شنو هما الاشياء المهمه اللي خصني نعقل عليها. من بعد ما كنحفظ دوك الاشياء المهمه، كنجي كنهضر مع راسي، كنعاود لراسي داك الدرس شنو هو. نجي مثلا
مثلا نجي نقول الحرب العالميه، غنجي نوقف قدام المرايه وغنجي نقول الحرب العالميه الاسباب ديالها ها هي، شنو طرا ها هما، شنو كان هنايا هكا السنوات ها هما. يعني نجي نبقى تنتناقش مع راسي وكنعاود قصه لراسي بهذه الناحيه. الاجتماعيات هي ماده اللي صعيبه، اللي معنفجه في الحفاظه ديالها، اللي فيها بزاف الاشياء اللي خصها تعقل عليها. ولكن واخا هكاك يعني كيف قلت لكم الا استوعبتوها مزيان وفهمتوها غتقدروا انكم يعني تجيبوا فيها نقطه مزيانه. ماشي بالضروره يعني كيف قلت انك الحاجه تبغي تبريباريها راه خصك تحفظها وتجي تاكلها، لا راه تقدر تحفظ بطريقه ذكيه. بالنسبه للمواد الاخرين راه هضرت عليهم في الفيديو السابق، ترجعوا تشوفوهم، وهضرت على كيفاش انه كل ماده منين تجيبوا لها يعني الفيديوهات ديالها اولا شنو هما القنوات اللي كنقترح عليكم في الناحيه ديال يعني في يوتيوب. حتى لهنا وصلنا لنهايه تاع الفيديو. كنشكركم بزاف على المتابعه، وكنشكركم على المشاهده حتى لدابا، وكنتمنى انه يكون نفعكم هاد الفيديوهات هادو. الا عندكم شي سؤال كيف ما كان تفضلوا خليوه ليا في التعليقات، راه كنجاوب على كاع الاسئله كاملين. شكرا بزاف والى اللقاء بفيديو اخر ان شاء الله، وما تنساوش المشاركه.